سالو، السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم حبيت نبارطاجي معكم واحد دوازاتي كي كنقولوا ساهل وخفيف وكيوجد زعما في وقت السريع، يعني تقدر توجديه في وسط النهار العشيه يكون واجد عندك. غندير نحتاج 200 غرام ديال الزبده، غندير معاها كاس ديال سنيده وغنخدمهم مزيان حتى يندمجوا مزيان. عاد غنزيد عليهم باقي المكونات. بالنسبه اللي كنحتاج في هاد الدوازاتي كنحتاج كي قلت لكم 200 غرام ديال الزبده وكاس ديال العنبه ديال سنيده وكاس هانتوما مع مرش ديال الزيت. هاد صفر بيضه للتزيين فقط. وعندي هنا جوج بيضات اللي غنميلونجي بهم الحلوى وجوج خمارات اللي غنضيف. ولكن انا بالنسبه للخمارات ما كنديرهمش من الاول، الخمارات البيضين باش تبقى ديك لو غو ديال الفاني. ما كنديرهمش لا في الكاطو ولا في الكيك في الاول، ما كنديرهم حتى كنجمع الكاطو وكنسالي كنفينيه بالدقيق، عاد كنزيد الفاني والاخر وغنضيف معاهم شويه كيكه ديال اش يقولوا ليها الخميره حمراء. ما كنحتاجش الخميره حمراء، غير شويه، غير راس معلقه صغيره. انا شويه عندي الزبده ما كنتش جابدها قبل من الثلاجه، بس كيبقى شويه قاصحه. وبالنسبه لهاد لا كونتيتي القياس اللي غتحتاجوا ديال الدقيق باش تجمعوها، غتحتاجوا تقريبا 4 الكيسان د العنبه الدقيق باش تجمعوا هاد باش نتعاون. نبقى نزيد الزيت بشوي بشوي وانا كنطلق في هاد الزبده. انا درت واحد شويه كيف ما كتشوفوا هنايا ديال هذا الخميره الحمراء، الخميره الكيماويه، وغنضيف هذوك جوج ديال البيضات وغنميلونجي ونبدا نزيد الدقيق بشوي بشوي حتى نحس بالخليط ديالي اندمج. عاد ديك الساعه غنزيد ليه الفاني وغنقطع انا هاد العجينه على جوج، غندير لنا جوج ديال الشكل غادي نزوقوه غنديروه في هذا في بياض البيض وفي سنيده ونزوقوه بالكونفيتور، وشكل اخر غنديروا ليه القهوه وابخي نزوقوه بواحد شويه الشكلاط. اللي ما بغاش الشكلاط يقدر زعما ما يديروش. ما كاين ناس بزاف اللي ما كتعجبهمش الحلاوه بزاف كيف كيستغناو على الشكلاط في الكاطو. غنبقى كنقاد هكا وكنستمر على هاد الطريقه حتى نجمع العجين اللي عندي. من بعد ما جمعنا هانتوما العجينه ديالنا، انا عاد درت دوك لي دو ساشي ديال الفاني، عاد غندخلهم مزيان في العجينه باش ملي تكونوا كتاكلوا الكاطو غتحسوا فغي لو غو ديال الفاني. نحاولوا ندخلوا بهاد الطريقه، نشدو ندخلوا بصباعنا والعجينه ما تكون بحال هذا القياس، ما تكونش لا خفيفه ولا قاصحه. كي قلت لكم غتحتاجوا 3 ولا 4 ديال الكيسان على حسب الدقيق اللي غتحتاجوا باش تجمعوا بهذا العبار اللي عطيتكم. صافي هكا غنكون ساليت العجينه ديالي. غنقسمها على جوج كي قلت لكم. بغيت ندير انايا جوج ديال النكهات فيها. هذا غنخليه القهوه، وهنايا فرشت في اللاطه ديال الفران داك ورق الزبده، وغنشد هاد العجينه ديالي غنكورها هكا على هاد الشكل. حاولوا يكونوا كويرات
متقاربين. بهذا الشكل. ابخي غنشدهم، غندوزها في ابيض البيض وغندوزها مزيان في سنيده وغنحطها في اللاطه. هذه ديال المغرفه كنضغط بها هكا وهكا باش تعطينا ان ترو الوسط مزوق. وهاد لو ترو غنعمروه بالكونفيتور اللي بغيتو، اللي عندكم، بحال اللي عندها المشماش انا نعمرهم ديال المشماش، اللي عندها فريز تعمر بالكونفيتور فريز. وكنبقى هكا كنستمر على هذه الطريقه. الا تحلات لكم شويه معليش قدوها. وغنبقى مستمره على هذا الشكل هذا حتى نسالي هاد لا كونتيتي اللي عندي في هذا الشكل الاول. بعد ما سالينا ديك لا كونتيتي اللي كانت عندي ديال العجينه، راه دوزت عليها هنايا، درت فهادوك لي تخول اللي درت الكونفيتور ديال المشماش. ودابا غندخلها الفران، غنشعل لتحت والفوق مي على حراره متوسطه، على تقريبا 150 درجه، حتى تبان لي وقفات العجينه مزيان. عاد غنجهد الحراره ل 200 درجه. من بعد ما سالينا هذيك لا كونتيتي الاولى، هنا درت واحد شويه ديال القهوه ديليتها بشويه ديال الماء باش تطلق، ودرت معلقه صغيره ديال القهوه حبيبات غندلكها مزيان. باش تعطي نسمه القهوه، كتجي نسمه القهوه فيها زوينه بزاف. ابخي غنطلق العجينه بالدلاك وغنديرها على هذا الشكل. نتوما تقدروا تخدموا بالطابع اللي عندكم، اللي متوفر عندكم. صافي كنضم على هذا الشكل مزيان. من بعد ما ميلونجينا هذاك القهوه اللي ذوبنا شويه والقهوه الاخرى اللي خليناها صحيحه حبيبات في العجينه الثانيه ديالنا، غادي ندوزو المدلاك هكا. غنخليوها شويه غليظه، ما غنطرقوش العجينه مزيان لانه كيما عرفتوا ما دايرينش فيها بزاف ديال الخميره، باش تنفخ شويه الخميره. غنخليوها على هذا السمك هذا، وغنجيبو الطابع اللي عندنا غنقطعو به. غنحيد هذاك العجينه اللي شيطه، على هذا الشكل. هاد العجينه بلا ما تحتاجوا شدوا الكواعب، هي جمعوا بيديكم هكا وعاودوا خدموا بها. انا باش نعاون نحيد هاد الكاطو ديالي غنحاول نهزو بموس، وغنبقى نستفو في اللاطه اللي غندخل الفرن.
غنستمروا على هذا الشكل. حتى كنحيدو على قلت لكم نحيدو هاد لا كونتيتي هادي اللي عندنا هنايا. في نفس الوقت الشكل الاول راه هو في الفران، وغنبقى نستمر على هذا الشكل حتى نسالي لا كونتيتي ديال العجينه اللي عندي. هانتوما ابخي ما ساليت قطعت هذاك لا كونتيتي اللي بقات ليا، دوزت عليها شويه ديال قهوه، ذوبتها بشويه ديال الماء ودهنت بها البسكوي من الفوق. دابا غندخلها للفران، غنشعل عليها غير لتحت حتى تشد راسها مزيان. غادي نشعل عليها من الفوق واحد شوي اي سي تو. من بعد ما خرجت هذا اللي درت بالقهوه غنزوقو على هاد الطريقه بشويه ديال الشكلاط ابيض. هذا تيبقى غير اختياري اللي بغى يزوقو، اللي بغى يحتفظ به غير هكا، اللي ما عندوش بزاف مع الحلاوه. واخا اننا ما كنكثروش الشكلاط، راه كنديرو غير شويه للتزيين فقط. غنستمروا هكا حتى غنساليو هذا الكميه اللي خرجت ليا ونوريها لكم ابخي كي جات. كيف ما شاهدتوا معنا هكا كيجي الشكل النهائي الكاطو ديالنا. هذا ديال الكونفيتور وسنيده، وهذا ديال القهوه وديال الشوكولات. كنتمنى تجربوا يعجبكم، راه اقتصادي، مكونات بسيطه وسهل التحضير، ما كياخذ لكمش بزاف ديال الوقت. وما تنساوش تشجعونا بابوني ولايك ولي كومونتير زوينه ديالكم. شكرا بزاف. انا لا سعاد انا نشوف هاك هذا الشيء كويس. الله تبارك الله عليكم.